يا لا لي لا لا يا لي لا لا يا لي لا لا يا لي لا، على الشحم والعود ودلال تقند بالقناد. يا مرحبا والكيف مسترسل ولا العود دخانه. 4 شهور يحاول القرقاح في كور الشداد، والفارس اللي يستحق الكور ما يؤخذ منه. لولا وفاكم ما رحلنا من بلاد ليا بلاد، دام البقاء والعلم بين والمراجل بينه. الظاهر انك نايم تحت المكيف البراد، والفعل يا فواز كايد والسوالف هينه. والله ما نام لي حصل بالسالفة ليل وهجاد، دام الأمور بخير زادك يا العبيد بصحانه. أصبحت مثل شعيل يخزم خزم ويساق ويقادم، ينساق معتل ويحت المطرق ويسحب برسانه. خلوها. يا راعي البنك الكبير اللي يهز الاقتصاد، حنا نخاف تضيع بين الميسرة والميمنة. الهرجة اللي قلتها ما هي بالصقور الهداد، احفظ لسانك لا تعود ملعانه في ملعان. بنكي من خيار البنوك ولا عرضته للمزاد، والله ما تاخذ من وراه ريال لو تنشد عنه. لا تمشط اللحية رعاك الله وتغش العباد، لا صار ما تلغي بدقنك ذنب وتضيف حسانه. خلوه. اشره على اللي يدفنون الجمر من تحت الرماد، ونمرك المجنون لا تنشد من اللي جننه. يا اللي تحب العيد عيد كان يوم العيد عاد، هذا السنة يا ابن الحلال أبرك سنة وامحق سنة. سبة قحاطينك تحب الهوش وتحب العناد، أفعالهم تحفر لك الملحد وتهديك كفانه. هذا أنت مثل معايد الثنتين في يوم العياد، هذا أنت مثل معايد الثنتين في ليلة يوم العياد. شيلوا يا الرب. ان طعتني يا ابن الحلال احفر لحظك ودفنه. قمنا وحاربنا أهل الردة وحاربنا الفساد، وبعض العرب يمسي ويصبح في وطن غير وطنه. الظاهر انك طالع عمرك مثل شوايا الجراد، ما رفطن الرشاشك اللي كل يوم تشحنه. هي خلوه. قمتوا وحاربتم لكن حروبكم ما هي جهاد، ما غير بكبار السوالف في طوال الألسنة. أشوي جراد الوقت من شان المزارع والحصاد، لأن الجراد أصله جراد وكل دار يسكنه. ما تدري للمشكلة سبه وللشر امتداد، لأن الوجيه بلون واحد والقلوب.